سيداتي وسادتي، أسعد الله أوقاتكم. ما بقي لنا غيرك. فضبنا يا بابا، كمان ما بقي لي غيركم. من زمان وعد بنتي دينا، صار لازم اطلع شوفها. حلب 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 حلب. يعطيك العافية حبيبي. أهلين رفيق. واو شوف لي المكنة بشرفك. عيسى عبد الله مطلوب احتياط. أنا؟ It's outrageous يعني. Yes. كنت شاب فقير وأصيل. أقصر من هيك؟ ولك إيه؟ بابا! جوزاء ما هيك؟ مش عرفك؟ إن شاء الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. بس الأخ دور، يعني عندك شغلتين تعتزي فيهم. اليوم حلو ودافي. حس حالي رح أبكي. إيش في خيو؟ إيش عم بصير؟ طايلكس. قلت لها إنك بتحبها. استنونا استنونا جايين. مشان هيك راجعة على حلب. يلا على الله. إيش في؟ واقف أنت وياها.